السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معي فيديو جديد من رمضان كريم، وكل سنة وانتم طيبين، وقرب يهل علينا العيد إن شاء الله. يا رب يهل علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية والعالم كله بالخير واليمن والبركات والصحة والعافية بدون أي شر إن شاء الله. ميعادنا النهاردة أو حلقتنا النهاردة هنعمل فيها صنف من أصناف حلوى العيد. احنا عملنا مع بعض الكحك والغريبة والأوريو، والنهاردة إن شاء الله هنعمل بسكوت المكرون الجميل زي ما احنا شايفين بألوانه الحلوة الزاهية الجذابة. طبعا انت ممكن تستخدمي فيه كل الالوان اللي انت حباها، البينك والاخضر والازرق وكل الالوان، الاحمر الاصفر الاورنج، كل الالوان اللي انت تحبيها طبعا في البسكوت بتاعنا النهارده. هنستخدم ايه؟ هنستخدم بقايا الخيوط. هتستخدمي خيوط قطن او خيوط صوف او اي نوع خيوط متوفرة عندك، مفيش مشكلة. دي كلها بقايا خيوط زي ما احنا شايفين، وبنكون طبق جميل كده بتحطيه على السفرة بتاعتك، تزيني بيه سفرتك او الانتريه بتاعك او المطبخ بتاعك بطريقة سهلة جدا وبسيطة ان شاء الله. وهنستخدم مع بعض الفايبر. انا هنا عندي هستخدم معاكم النهاردة اللون الاورنج مع الابيض، وزي ما قلت لكم بقايا الخيوط والله مش اكتر، مع الفايبر اللي هنحشي بيه. ومعايا ابرة التنظيف وابرة رقم 3.5 ملم، والماركر بتاعي طبعا انتوا عارفينه. اشتغلت قطعة منهم زي ما احنا شايفينها اهي، والمفروض ان انا نقفل القطعة دي الاول قبل ما نبتدي نشتغل ايه القطعة التانية. انا طبعا هنا قفلت لغاية ما وصلت لي اخر غرزة عندي. فاخر غرزة مش هشتغلها، لكن هشتغلها في القطعة اللي هنشتغلها مع بعض. بجيب الابرة بتاعتي، هنلضمها بس وارجع لكم. بس قبل ما الضمها طبعا انا نسيت اعمل معاكم خطوة مهمة جدا، ان انا اخرج بالخيط بتاعي من الناحية دي زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. زي ما احنا شايفين ناخد بالنا من الخطوة اللي احنا بنعملها دي، لان هي مهمة. القطعة الاولى انا بعملها بالشكل ده، القطعة التانية هنشوف هنعملها مع بعض ازاي. انا طبعا عندي اخر غرزة هنا، المفروض ان انا كنت ماشية على الغرز بتاعتي كلها بغرزة منزلقة، لكن الغرزة الاخيرة مش هعمل فيها منزلقة عشان الشغل بتاعي يكون متواصل مع بعضه بطريقة حلوة. طيب هنعمل ايه؟ انا بعد ما لضمت الخيط بتاعي باجي من تحت حرف الفي كله، ده الضلع الامامي والضلع الخلفي، باجي من تحتهم بدخل بالخيط بتاعي بالشكل ده كده. انا عملت ايه؟ ضلع من الضلعين طبعا الغرزة الاخيرة اللي هنشتغلها. هاجي بعد الخيط بتاعي باجي بيه تحت كده، وعندي هنا ايه؟ عندي الغرزة اللي قبليها. يعني انا بعمل الغرزة دي، انا اشتغلت في الغرزة دي، هسيب اللي انا بعملها واروح للي قبليها. اجي في الضلع الخلفي، هنا الضلع الامامي بسيبه، باجي في الضلع الخلفي وبدخل بالخيط بتاعي بالشكل ده. اصبح كده انا عملت ايه؟ حرف الفي او غرزة المنزلقة بتاعتي بشكل سهل وبسيط جدا، بس بإبرة الخياطة مش بإبرة الكروشيه، لاني مش هعرف اعملها بإبرة الكروشيه، اخليها ايه؟ تكون متداخلة داخل بعضها بالشكل ده. باجي بقى في النهاية بدخل بالخيط بتاعي اهو، بأكد على الخيط بتاعي بالشكل ده، وهاجي من الداخل بردك هدخل في اكتر من مكان، محتاجة أأكد على الخيط بتاعي اكتر من مرة. بس خلاص، وبخيط بس عقدة كده عشان الخيط بتاعي ما يفكش تاني. وبعد كده بخرج بالخيط من الإبرة، وخلاص بدخل كل الخيوط الزيادة عندي داخل ايه الجزء بتاعي اللي هي البسكوتة بتاعتي بالشكل ده زي ما احنا شايفين. خلاص خلصنا الحرف كله بتاعي. يلا بقى نعمل قطعة زي دي كمان ونشوف هنعملها ازاي. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط على ايديا بالشكل دوت، واعمل دائرة سحرية. عندي حلقتين هنا، بدخل من تحت الحلقة الاولى واكون فوق الحلقة التانية، هسحبها واخرج بيها من تحت الاولى، واخرج الخيط من على صباعي، واتأكد ان طرفين الخيط داخلين ايه؟ داخل الدائرة السحرية بتاعتي. هرفع الخيط المتصل بالبكرة وهلف الخيط وهخرج بيه من الحلقة اللي عندي على الإبرة بالشكل ده. بكون ارتفعت السلسلة دي قفلت بيها الدائرة السحرية بتاعتي عشان اكون واثقة ان انا لما اشتغل جواها ما تفكش مني تاني. طيب انا محتاجة اشتغل بغرزة الحشو. غرزة الحشو ارتفاعها سلسلة واحدة. هل بعد السلسلة اللي انا ارتفعتها دي هرتفع تاني، ولا هعتبر السلسلة دي هي اللي بنقفل بيها وفي نفس الوقت برضك هي ارتفاع غرزة الحشو؟ ايوه، هعتبرها عامل مزدوج او عامل مشترك ما بين الاتنين، هي بتقفل لي الدائرة السحرية وهي برضك ارتفاع غرزة الحشو. داخل الدائرة السحرية بتاعتي بدخل وبشتغل 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5
في طرف الخيط بتاعي الصغير دوت بشده في نهاية عدد الغرز اللي بشتغله، بقفل مركز او سنتر الدائرة بتاعي. هنجيب الماركر اللي بنشتغل بيه، اي ماركر سواء بتشتغلي بالمشابك او بتشتغلي بخيط مختلف زي ما احنا شايفين، وبحطه لو بتشتغلي زي بخيط مختلف بتحطي الخيط فين؟ ما بين الابرة والخيط التاني في المنتصف. هاجي هنا عندي اول غرزة خلاص بعمل تزايد على كل الغرز اللي تقابلني. ابتديت ب6، السطر اللي جاي هيكون 12. ليه؟ بشتغل على كل غرزة مرتين كده. 1 تاني في نفس الفراغ، 2 وتاني غرزة عندي بدخل تحت حرف الفي عادي، بيكون عندي حرف الفي عندي على الابرة الضلعين كده. 1 وتاني في نفس الفراغ، 2 وهكذا. الغرزة رقم 3 1 ونفس الفراغ تاني بشغل فيه تاني 2. الغرزة رقم 4 1 ومرة كمان 2. الغرزة رقم 5 1 تاني 2. الغرزة رقم 6 وهي الأخيرة 1 وتاني في نفس الفراغ 2. بالشكل ده بيكون عندي 12 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. لسه بعمل تزايد تاني، هشيل الماركر من هنا وهحطه تاني من اول وجديد. السطر اللي جاي التزايد بتاعي بيكون فين؟ بيكون في الغرزة رقم 2، يعني بشغل اول غرزة بدون تزايد فوقيها غرزة واحدة بس كده، واحدة، وهاجي في الغرزة اللي بعدها هشتغل مرتين كده. 1 وتاني في نفس الفراغ 2. وبكرر دوت على مسافة الراوند بتاعي. اول غرزة بدون تزايد يعني حشو تزايد حشو تزايد حشو تزايد حتى اخر الراوند، بنكرر ده 6 مرات كده. اشتغلت حشو، اللي بعدها يكون فيها تزايد كده. 1 وتاني في نفس الفراغ 2 وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند كده. خلاص في نهاية الراوند اخر غرزتين فاضلين لي، واحدة منهم بدون تزايد فوقيها حشو، والتانية يكون فيها تزايد ويكون فوقيها غرزتين. ولما بنكون بنعمل تزايد في الدائرة تتأكدي ان سطر التزايد بيكون اخر غرزة عندك فيها عدد زوجي من الغرز، يعني فيها غرزتين. لو لقيتي فيها غرزة واحدة يبقى العدد بتاعك مش صحيح، وارجعي تاني راجعي السطر بتاعك شوفي الخطأ فيه. السطر اللي جاي لسه بعمل تزايد. اذا حابه توقفي على الحجم دوت خلاص هتكملي بنفس الطريقه اللي هنكمل بيها بعد السطر اللي جاي، لكن هنزود كمان سطر مع بعض عشان اللي حابب يشتغل بخيوط رفيعه يكون بردك الحجم معانا مظبوط. هنا هنشتغل حشو حشو تزايد، يعني التزايد عندي هيكون في الغرزه رقم 3، يعني اول غرزه بدون تزايد، تاني غرزه بدون تزايد، تالت غرزه بشغل فوقيها مرتين 1 وتاني في نفس الفراغ 2. هرجع تاني بكرر 1 بدون تزايد 2 بدون تزايد، رقم 3 بشتغل فوقيها مرتين يعني بشغل غرزتين حشو كده. 1 وتاني في نفس الفراغ 2 وبكمل دوت لغاية ما بوصل طبعا الى نهاية الراوند. بعد ما يكون خلص الراوند معايا هبتدي بقى السطر اللي جاي والسطر اللي وراه بدون تزايد، يعني هشتغل على كل غرزة حشو غرزة حشو واحدة زيها بالظبط لمسافة سطرين. هنشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة، ادي 1 2 3 4 5 وكل السطر بتاعي فوق كل غرزة غرزة واحدة بس لمسافة سطرين. هكمل بقى السطر ده والسطر اللي بعده وارجع لكم كده. خلاص خلصت معايا الراوند بتاعي، فاضل لي غرزة واحدة بس بغير فيها اللون الجديد. خلاص مش محتاجة الماركر. هنجيب بقى الخيط اللي هو ايه بقايا اللون الابيض، وزي ما قلت لكم بقايا الخيوط الموجودة عندك. هجيب اللون الابيض بالشكل دوت، بس قبل هدخل معايا حلقة كده، هدخل الغرزة بتاعتي الاخيرة اسحب الخيط وهخرج معايا كده حلقتين، بسيب اللون الاورنج واجيب اللون الابيض بسيب منه مسافة والف حلقة بالشكل ده، وهدخل واقفلها عقدة بداية. هسحب الحلقة باللون الابيض من الحلقتين الموجودين عندي باللون ايه الاورنج زي ما احنا شايفين. هجيب بقى طرف الخيط الاتنين دول وخليهم معايا في ظهر حرف الفي. بدخل انا عندي هنا الغرز بتاعتي كلها تحت حرف الفي، بدخل من تحت حرف الفي، مش اي ضلع من الضلوع، لا تحت حرف الفي نفسه. بشغل فوق كل الغرز غرز منزلقة. معايا حلقة على الابرة، بدخل طبعا الغرزة بتاعتي وبيكون معايا طرفين الخيط كمان، والف الخيط واخرج كمان من الحلقة اللي عندي على الابرة، وهكذا بقى كل الغرز بتاعتي بغرزة منزلقة. ونفس العدد طبعا اللي بشغله هنا هو اللي بشغله هنا بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين اهو. في النهاية خالص الخيط بتاعي
زي ما احنا شايفين. بسيبه في الداخل بقى الزيادة ده مش محتاجاه. الاورنج كمان خلاص شكرا، بسيب منه مسافة وبقص الخيط بتاعي. ميرسي جدا. ابرة التنظيف انا خلاص مش محتاجاها، انا استخدمتها في الجزء الاول بس. وبكمل بقى ايه بغرزة منزلقة لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي. هنشوف بردك في نهاية الراوند هنعمل ايه. انا كده خلاص اشتغلت نفس اللي انا اشتغلته هنا زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة، مفيش اي اختلاف. هكمل بقى لغاية ما اخلص الراوند وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وهنا اخر غرزة. الجزء الاول في اخر غرزة ما اشتغلناهاش صح، وشوفنا عملناها ازاي. في الجزء التاني انا مضطرة اشتغل اخر غرزة بالشكل ده. وهنروح بقى بعد كده نشتغل فين؟ هجيب القطعة التانية اللي قصادي اهي بنفس المكان اللي احنا واقفين فيه، وبرفع الخيط بتاعي لفوق بالشكل ده. وهنيجي احنا طبعا اول غرزة عندي هنا فيها ضلعين، الضلع الخلفي والضلع الامامي. باجي من عند الضلع الامامي وناخد بالنا، بدخل فيه من هنا، والغرزة اللي قصادها بدخل في الضلع الخلفي، يعني بسيب الامامي وبدخل في الخلفي بالشكل ده اهو ضلعين. هلف الخيط بقى واعمل غرزة منزلقة بالشكل ده اهو. تاني بكرر، عندي هنا ضلعين امامي وخلفي، باجي من فوق الامامي هنا بدخل في الامامي في اللي قصادي على طول، والغرزة اللي قصادها امامي وخلفي بدخل في الخلفي، يعني هنا بدخل في الامامي واللي قصادها بدخل في الحلقة الخلفية، واعمل غرزة منزلقة سليب ستيتش، وهكذا امامي خلفي في الغرزة اللي وراها زي ما احنا شايفين. وبعمل غرزة المنزلقة بتاعتي، وبكمل دوت على مدار الراوند بتاعي كله لغاية طبعا مش كل الراوند، يعني بوصل لمكان اقدر طبعا ان انا احط الحشو بتاعي، وبعد كده بكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة. هكمل وهرجع لكم. في النهاية خالص بعد طبعا ما بوصل لاخر حلقة بلف الخيط وبقصه طبعا، وبخرج من الحلقة الموجودة عندي زي ما احنا شايفين. وهاجي هنا من تحت هسحبها تاني، وارجع من الداخل خالص بقى بدخل في اي مكان عندي واسحب الخيط ايه الزيادة بتاعي كله للداخل، او طبعا بنخيطه بالخيط والابرة بتاعتنا ابرة التنظيف. بالشكل ده بكون طبعا وصلت الى نهاية الفيديو بتاعي. وطبعا خلاص خلصنا كل البسكوت بتاعنا زي ما احنا شايفين. نقدر نعمل منه احجام. الخيط دوت كان اقل سماكة يعني اقل سمكا، وده كان اكثر سمكا، وده كان طبعا اكتر واحد فيهم كان اسمك من التاني. زي ما احنا شايفين نقدر نستغل بقايا الخيوط مجموعة من الالوان تعملي احلى بسكوت مكرون جميل زي ما احنا شايفين. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة وتعجبكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من واستنوني فكرة جديدة وحلقة جديدة ان شاء الله. اتمنى الفيديو بتاعي النهاردة ينول اعجابكم. رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين، واستنوني في فيديو جديد من والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.